حتى لو استغبوك، حتى لو حكوا عنك شو ما حكوا، كمل. ابقى بطل، ابقى جدع اسد. الاسود بتكمل وبتموت وهي واقفه. وخليك انت زي ما انت، اوعك انه كلمه تاثر بيك. حكوا عن النبي صلى الله عليه وسلم في اعظم من رسول الله، قالوا ساحر، قالوا مجنون، عن رسول الله خير خيرة الخلق. لا اقول لك شيء اخرى زيدك من الشعر به، حكوا عن الله رب العالمين ما سلم منهم، ربنا في سمائه ما سلم منهم. شو قالوا؟ وقالوا اتخذ الرحمن ولدا، ادعوا لله زوجه وولد، حكوا على الله عز وجل اللي خيرهم كله من عنده. فانت بدك تسلم منهم؟ عشان هيك انا بدي ابشر كل واحد، كمل يا بطل، كمل مشوارك، اسعى نحو حلمك، نحو نجاحك، تقدم. انت جاوبهم، قالوا الجواب ما ترى لا ما تسمع. خليهم يفاجئوا بنجاحك وبعلوك باذن الله وتقدمك، وانطلق كالسهم كالشعاع نحو هدفك. ولا تجعل كلمه هنا وهيك وهناك، فالكلام مثل الصخور خيتم، مثل الصخور، اما ان تضعه على ظهرك فيهدمك، واما ان تضعه تحت اقدامك فتصنع منه برجا تصل الى القمم والى نجاحك ان شاء الله رب العالمين.